نداء لكل المعلمين، المعلمات، الاساتذه، الاستاذات، ماذا بكم غدوه ان شاء الله تقولوا للاولاد كامل باللي يوم 25 اكتوبر نهار السبت راح نغرسوا مليون شجره ولا اكثر. يقدر يجيب ولاده للغابه يجيبهم، اقل شيء وعوهم باللي كاين يوم تاريخي ان شاء الله 25 اكتوبر نغرسوا مليون شجره. اتهلاو، partagez، ربي يبارك فيكم. هكا تغرسوا العيال، تغرسوا ها خضرا باذن الله. هيا اروح اروح اروح. مليون باذن الله. ما نحسوش ملايين، خلاص هيا. ثانية بإذن الله. تبين راح نفوتوا 2 ملايين ها. ويكون في المنع 25 اكتوبر مليون شجره باذن الله، بالك نديروا 2 ملايين خضرة باذن الله. بمناسبة يوم 25 أكتوبر الحملة المليونية، وإن شاء الله نتمنى كامل تشاركوا فيها. ورانا كل معنيين بمبادرة 25 أكتوبر. التطوعية المليونية، كلنا معنيون. جند من الجنود لحملة 25 أكتوبر. للمشاركة في الحملة المليونية في 25 أكتوبر. بمناسبة 25 أكتوبر لغرس مليون شجرة. صح سريانا خضرة باذن الله. أنا بداخل مشتلة الجزائر الخضراء، واحد الحركية اليوم الله يبارك بمناسبة مليون شجرة، الله يبارك ما شاء الله. عدة ولايات جاوا اليوم يشارجيو، عندنا حتى الغابات والجيش الله يبارك جاوا يشارجيو، الله يبارك الشجر يغرسوهم إن شاء الله يوم السبت، وربي يوفق الجميع إن شاء الله. السلام عليكم، معكم مجموعة غليزان الخضراء. اليوم راهم جاو عندنا خاوتنا زيارة من بلدية ولاد عيش، راهي دعمتهم جمعية غليزان الخضراء 250 شجرة غابية، شجرة الزبوج، دعمنا ب 20 أشجار الزينة مخلطة الخروب وكاع. خاوتنا تاع الحلاف الأمانة تاعكم ها راهي وينا، تهلاو لنا يوم 25 أكتوبر، كونوا بقوة. وخضرة بإذن الله. بإذن الله خضراء. خليهم شي يكسروها. والشكر الجزيل للتلاميذ المشاركين في هذه المبادرة. الله يبارك. غير واحد. هذا هو جيل المستقبل. ايوه شكرا، واحد ولدي صحيح. روح لهذيك، روح لهذيك، روح لهذيك، هذه. رانا من المشتلة تاع بن عزوز جزاه الله خير، مدلنا سلعة خروب الله يبارك ما شاء الله. هنا عندنا الجمعية تاع الصيادين تاع تيزي وزو راهم يشارجيو ان شاء الله باش يغرسوا يوم السبت، وهنايا السلعة الثانية تروح المشلي. أنا ولا المشلي يفرحون، المشلي يفرحون. تهلا فيه اسس ان شاء الله اتزوماك. خضراء باذن الله. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. فيك الاخ بلال. وفيكم يبارك الله. انا بدينا في توسيع الخروب، رانا هنا في السوق تاع سيدي نعمان. هاي ليك الطريق، هاوليك السوق تاع السيارات. بدك تدخل لهم بوخالفه ولا تدخل من هنا سيدي نعمان. رانا داخل السوق، اللي يحب يجي يدي الخروب مرحبا به. هاي كاين كميه، الله يبارك. هاي لك ما شاء الله، انا بدينا في التوزيع ومرحبا بكم. انا بدينا اليوم توزيع الاشجار، اليوم السبت ان شاء الله، حمله مليون شجره. اليوم رانا بدينا بتيكزيرت، ناس تيكزيرت تسقف قرميديا وتصداري وتصدارا اثن شكاوند، الله يبارك، 250 وخروب. قال ما تهلام دي سنة ودرنا الناس اللي هدرت معاهم باش يجيو غدوه ان شاء الله الخميس بعد الظهر. هاوليك السوق تاع سيدي نعمان، نتلاقاو كيما السوق غدوه ان شاء الله. الجمعيات، لجان الاحياء، اللي يحب غدوه ان شاء الله يجي يدي الخروب او مازال عندنا الكميه، الله يبارك، عندنا واحد 8000 شجرة في المشاتل تاعنا. المحسنين جزاهم الله خير، قاعدين يتبرعوا لنا بالاشجار. غدوه ان شاء الله بعد صلاة الظهر في السوق تاع سيدي نعمان، وربي يوفق. وما ننساوش جزا الله خير الناس اللي اعتنت لنا بالاشجار، كيما هنايا رمضان جودي وخاوته، بارك الله فيهم ويرحم الله والديهم، هما اللي قاموا لي بالشجرة هنا سقاوها. والناس ثاني la famille تيزي عطية اللي عطاو لي كوامن ثاني، هما اللي عاد يجيبوا لي transport واللي عاونوني كامل، والناس اللي عاونتنا بال partage والناس اللي شجعتنا، وجزاكم الله خير وربي يوفقنا ان شاء الله ويوفقكم. اليوم راني مولي مباتنا وعيطوا لي زوج مشاتل، جزاهم الله خير، واحد من بليده واحد من بومرداس. هذا تاع بومرداس هو مد لنا 2000 شجرة تاع الخروب، عنده سلعه الله يبارك ما شاء الله، انسان طيب، عنده خروب ملقم. الناس اللي حبت تستثمر، حبت تخدم، او هنا في بومرداس سلعه ما شاء الله. هاو الاستثمار الله يبارك، خروب سلعه الله يبارك ما شاء الله. هذا فايده للانسان، للحيوان، للنحل. هاو الشجرة اللي نركزوا عليها. ربي يوفق الجميع، والموعد يوم السبت ان شاء الله 25 اكتوبر، وخضره باذن الله. رسالة الى الحاج فؤاد والى كل القائمين على مبادرة الجزائر الخضراء، ان شاء الله نهار السبت تنجح المبادرة ونغرسوا مليون شجره، وبحول الله هذه الشجرات يكبروا ويولوا كما هذه الشجرة اللي راهي دايرة نفق ما شاء الله. هنايا شايفين شجرة كيفاش تغرست ومن بعد كبارت وين ولات عامله ظل كبير ودايره الجو ودايره حتى ديكور جميل لهذا الشارع. ان شاء الله تنجح المبادرة والجزائر بحول الله خضراء باذن الله.